السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله البنات غندير معكم واحد الوصفة، هي من واحد المنطقة ديالنا هنا في فرنسا، من لا بروفونس. كيجي غزال، كيقولوا ليه الكروكون وزاموند. كيجي بحال الفقاس ديالنا صراحة، غير هو الطريقة ديالته ماشي بحال، يعني في الطريقة ديال التحضير والطياب ماشي بحال الفقاس ديالنا، ما كيكونش يعني ما فيهش بزاف ديال التعب هذا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous une recette qui vient de la Provence, ici en France. Ça s'appelle les croquants aux amandes. C'est une recette moi que j'adore personnellement. J'espère pour prendre le café. Donc j'espère que vous allez aimer la vidéo. On passe aux ingrédients. بالنسبه لهاد الكروكون البنات انا غادي نزيد فيه واحد اللمسه ديالتي ان شاء الله. غادي ندير معاه واحد المعلقه كبيره ديال النافع اللي هرمشته شويه، يعني ماشي طحنته بودره، خليته شويه. كيعجبني يعني النافع يكون شويه هكذايا وافي. وعندي هنايا واحد المعلقه صغيره ديال الكرويه. كتعطي، انا الكرويه كنستعملها بزاف في الحلويات ديالي لانها صحيه وكتعطي واحد النسمه ما شاء الله للحلويات. انا كنديرها في الحلويات ديالي، يعني غالبا فين ما ندير الحلوه ديال هكذايا كنصاوبها كندير فيها الكرويه. Donc je vais rajouter des choses dans mes croquants aux amandes. Je vais mettre un petit peu de carvi et une cuillère à soupe d'anis. وغادي نحتاجو 500 غرام ديال الطحين البنات اللي غربلتو. عندي هنا 300 غرام ديال اللوز بقشرتو هكذايا، ما محمر ما والو. Donc j'ai besoin de 500 g de farine et 300 g d'amandes avec la peau bien sûr non inondée. وغادي نحتاج لواحد 80 غرام ديال بودره اللوز اللي طحنته بالقشره ديالته ايضا. عندي هنايا 200 غرام ديال السكر، donc 200 g de sucre et 80 g de poudre d'amande que j'ai mixé avec la peau. وعندي هنايا واحد 11 غرام خنشه ديال بيكين باودر. عندي هنايا البنات جوج خنيشات ديال الفاني، وعندي واحد القبيصه ديال الملح. دونك 2 ساشي فاني، ان ساشي لوفر شيميك، وعندي يجي اون بانسي د سيل. اي ابري اسكو جو اوبلي كيك شوز. وغادي نحتاج 5 ديال البيضات ان شاء الله. وعندي هنايا كاس الزيت اللي خلطت البنات. هذه يعني انا بغيت ندير هاد التخليطه. عندي هنايا زيت نوار الشمس، نص ديال زيت نوار الشمس ونص ديال الزيت ديال الزنجلان، كيبقى لكم الاختيار. تقدروا ديروا زيت نوار الشمس كاس كامل. انا باش نزيد ديك النكهه ديال الزنجلان، وعندي زيت الزنجلان قلت علاش لا. اي جي ان ميلونج دويل دو تورنوسول اي لويل دو سيزام. دونك اون باس ا لا رياليزاسيون. اول شيء البنات غادي نخلط كاع هذوك النواشي اللي عندي. الطحين غادي نزيد معاه داك 80 غرام ديال اللوز اللي مطحون، وغادي ندير النافع، غادي ندير الكرويه، وعندي هنايا ديك الخنيشه ديال بيكان باودر، طحين مغربل بيان سور، وديك القبيصه ديال الملح. وغادي نخلط كلشي كنخلطو. دونك جي ميلونجي لي لا فارين، la levure chimique, l'anis, le carvi et l'amande en poudre. دابا البنات غادي ندوزو للمرحله الثانيه، كنديروا البيض ديالنا. دونك جو في كاسي مي زو. كنزيد السكر ديالي البنات في البيض، الفاني، وغادي نخلط هاد المكونات البنات حتى كيبيض ليا الخليط. دونك جي راجوتي لو سكر، لا فاني، لي زو اي جو في ميكسي تو سا جوسكا بلونشيسمون. بعد ما خلطت البيض والسكر والفاني البنات كنزيد الزيت. دونك جو راجوت لويل اي جو ميكس. ودابا البنات كنزيدو اللوز ديالنا، نخلطو مزيان. جي راجوتي مي زاموند، وغنبقاو نزيدو الطحين والمكونات اللي زدت عليهم.
هانتوما البنات الا لقيتوه شويه جاري كتزيدوا ليه الطحين البنات، لان ما خصوش يكون جاري بزاف. عاوتاني كنزيدوا الطحين، انا درتو هنا في الكسعه باش نتحكم فيه. العجينه ديالنا خصها تجي شويه ما تجيش قاصحه بزاف، ولكن باش نقدروا نجمعوها. هانتوما البنات العجينه ديالتنا دونك قسمتها على 3. كما قلت لكم الا لقيتوها يعني مرخوفه بزاف على حسب البيض، على حسب كتزيدوا لها شويه ديال الطحين. ودابا كندهن يدي بالزيت البنات. دونك n'hésitez pas de rajouter un petit peu de farine si vous trouvez que la pâte elle est trop molle. دابا غادي نديرو لي بودان ديالنا. ومن طو غادي نبقى ندهن يدي بالزيت باش نقاد البودان ديالي. دونك جو مي ان بو ديال dans mes mains. هادي بابيون باش نسلينا، نحاولوا نقادوه. كنبسطوه شويه البنات هكذا، بغيت يجي واحد رقيق واحد غليظ على يجيني مقاد. نحاولوا نديرو نقادوه. البنات الفران ديالنا شاعل على 180 درجه، غادي نخليهم 30 حتى 40 دقيقه. غنقول لكم الفران كنشعلوه لتحت والفوق، يعني الحراره الدائره. Donc mon four il est allumé à 180 degrés. Je vais le laisser 30 à 40 minutes à chaleur tournante et je vous dis à tout à l'heure. البنات قبل ما ندخلو الفران نسيت، خصنا ندهنوه بالاصفر البيض البنات. Donc j'ai oublié de vous dire qu'il faut badigeonner avec le jaune d'œuf avant de mettre au four. كندهنوهم بالاصفر وكندخلوهم كما قلت لكم 180 درجه 30 40 دقيقه، ومن بعد ندوزو باش تشوفوا كيفاش كيجينا الكروكون ديالنا ان شاء الله. البنات بعد ما طاب الكروكون ديالنا كنقطعوه بهذا الشكل هذا. كنحاولوا نقطعوه باقي سخون باش ما يتهرس ليناش. كنقطعوه هكذا كنحاولوا نقطعوه واخا مازال سخون. كنحاولوا نقطعوا غير بشويه البنات باش ما كيتهرس ليناش، لان حنايا دابا هذا الكروكون ما درنالوش بحال الفقاس يعني نص طيبه، هو راه خليناه طاب. دابا كنقطعوه لان من بعد غادي ندخلوه يتحمر لينا شويه من هاد الجواي هادو، يتحمر لينا من هنا. دونك غادي نكمل التقطاع ديالي البنات ونعاودو نرجعو. من بعد ما قطعنا الكروكون ديالنا البنات غادي نردوه دابا يتحمر لينا شويه هكذايا من الجناب. كنخليوه 10 دقائق البنات. Donc je vais remettre mon croquant, mes croquants aux amandes au four pendant 10 minutes pour qu'il soit un petit peu bien croquant quoi. C'est un croquant. غادي نعاود نردوه 10 دقائق ونعاودو نرجعو البنات. البنات الكروكون ديالنا باللوز كيجي هكذايا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه البنات. في الحقيقه هاد الوصفه كتعجبني بزاف، يعني دوازاتاي وما كيجيش صعيب بزاف، ما كيجيش بحال الفقاس ديالنا اللي
نطيبوه طيبه يعني نخليوه يرتاح، ومن بعد نخليوه نطيبوه نص طيبه، نخرجوه نقطعوه. هذا يعني كيطيب ونقطعوه ونردوه تو سويت غير يتحمر لينا شي 10 دقائق وكيخرج لينا هكذايا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. وانا درتو كما قلت لكم زدت فيه شويه ديال اللمسات ديالي، درت له النافع والكرويه. نتمنى ان شاء الله تجربوه بهاد الاعشاب هذه اللي هي صحيه. في انتظار وصفه قادمه ان شاء الله. كنقول لكم الى اللقاء. وإلا عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش تلايكيو وتشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد من عندي. Donc les croquants amandés sont prêts. J'espère que vous allez aimer la vidéo et n'oubliez pas de liker si vous l'avez aimé. Et je vous dis bon appétit bien sûr. À bientôt.